Mes chers étudiants, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors اليوم غادي نخدموا ensemble على la dernière séance بالنسبة ce qui concerne le cours et les TP وغادي يكون intégré فيها le TP7. Alors كنا توقفنا donc بالنسبة لنا donc هذه c'est la dernière séance cours وغادي ندخلوا فيها le TP7 وغادي يبقى لنا جو بونس اون سيونس الا درتنا ان كوريجي ديال واحد من لي زيكزامان ديال 2019. الوغ توقفنا في لابارتي كور نتاعنا وصلنا جوسكا سكون نابيل لو طابلو كروازي ديناميك. الوغ هاد لي طابلو كروازي ديناميك سو سون دي طابلو دو سانتيز دونك ضروري خصكم دونك انا كنظن انه الا طاح في ليكزامان دونك ضروري خصكم تكونوا حافظين ان بتي بو لا ديفينيسيون. ان طابلو كروازي ديناميك اي ان طابلو انتراكتيف qui permet d'effectuer, regardez bien, là, synthèse, d'accord, des synthèses rapides et de croiser des grandes quantités de données. Vous pouvez faire pivoter les lignes et les colonnes pour obtenir différentes synthèses de données sources. Qu'est-ce que ça veut dire? Filtrer les données en affichant différentes pages ou afficher les détails pour les zones qui vous intéressent, données, tableau croisé dynamique. Donc, أول حاجة خصكم ديروها في راسكم التعريف ديال طابلو كروازي ديناميك. داكور سي ان طابلو انتراكتيف كي بيرمي دو فيغ دي سانتيز داكور على دي دوني اللي كيكونوا بارفوا غرون. واخا حنا غادي نديرو مثال بمثال بسيط يعني طابلو صغير ولكن هو الى تري زيتيل ملي كيكونوا عندنا لي طابلو كروازي ديناميك يكونوا عندنا لي طابلو كبار ونبغيو نديرو دي سانتيز كما غادي نشوفوا في المثال. داكور باغ اكزومبل شوفوا هنا في هذا المثال nous avons un tableau اللي فيه لي فيلم داكور بلي طاريف نتاعهم وشحال نتاع لي زونطري والاثمنه ولي سيمستر. وهنا غادي نخرجوا دي سانتيز على حسب لو تيتر دو فيلم. شحال دخل باغ اكزومبل في لو سيمستر 1 لي طوطو ها هو لو طوطو الكبير، شحال دخل في السيمستر 2 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كتشوفوا هنا بلي سي ان طابلو دو سانتيز كي سامبليفيي على ان طابلو اللي بعض المرات كيكونوا فيه بليزيور كيكون فيه ان غران نومبر un grand nombre de données. Donc, بالنسبة لكم في التعاريف c'est tout ce que vous devez savoir. D'accord? C'est tout ce que vous devriez, pardon, c'est tout ce que vous devriez savoir. Donc, هنا غادي نمشيو دابا للتي بي 7. دونك هنا تي بي 7 ديال الاستاذ عندنا واحد لو بيتي طابلو اللي فيه لي كليون لي فاكتور غادي يشريو علينا دي برودوي. ها شحال لا كونتيتي لو بري ديال لو برودوي اللي شرا علينا وهنا لا فامي دي برودوي. دونك هنا في هاد لو تي بي غادي ندخلو او ميم طون الكور نتاع لا سيونس 9 و او ميم طون هاد لو بيتي كور اللي درنا على لو طابلو كروازي ديناميك. دونك انا جي بريباري ها هو لو طابلو داكور اللي عندنا. جو في اغروندي واحد شويه باش تبان عندكم الامور مزيانه. فوالا دونك هذا هو لو بيتي طابلو اللي راه عندنا في ليكزارسيس. Voilà, les clients, les factures, les familles, les produits. Ou on a les montants, bien sûr, nous le signe monétaire ou le manzidosh, ce n'est pas très important. نمشيو نجاوبوا على لا بروميير كيسيون. دونك هنا غادي نمشيو ضروري غادي خصكم تعلموا بعدا لي تري حيت في لا سيونس 9 هضرنا على لي تري العاديين وهضرنا على لي تري بيرسوناليزي وهضرنا على لي فيلتر العاديين وهضرنا على لي فيلتر إلابوغي وهضرنا على لي سوطوطو كاع هادو درناهم في لا سيونس 9. واليوم زدنا لي طابلو كروازي ديناميك. دونك ملي كيجي يقول لك créer la base de données selon l'ordre alphabétique des noms de clients. لاحظوا معايا لي نون دي كليون جايين هما الاولى. دونك اوتوماتيكمون الا جيت هنا وكليكيت هنا ولا سيليكسيونيت هنا باغ اكزومبل وجيت وكليكيت غير على تريي غادي يتخيلي. دونك الا تخييتها في اللغه الالفابيتيك غادي يتخيلي على السميات. الا عقلتو في لا سيونس 9 قلت لكم اوتوماتيكمون غادي يمشي لا بروميير كولون. دونك لاحظوا هنا ترينا هنا on a répondu لهاد لا كيسيون علاش تخيي لا باز دو دوني سولون لوردر الفابيتيك des noms des clients. D'accord? Selon l'ordre alphabétique des noms des clients حيت la colonne الاولى هي les noms des clients. دونك ما سبيسيفيتلوش انا ما قلتلوش هي لا كولون اللي غادي تريي عليها. دونك اوتوماتيكمون غادي يمشي ويتريي على لا بروميير كولون. نجاوبوا على السؤال الثاني. فوالا تريي لا باز دو دوني باغ فامي. دونك هنا ملي غادي تجي تريي باغ فامي دو برودوي مي سي ني با لا بروميير كولون. دونك انت بالسيف عليك هنا ملي غادي تجي تكليكي على تريي غادي دير ان تري بيرسوناليزي.
Donc هنا في لو تري بيرسوناليزي au lieu باش غادي تريي بار كليون هنا tu vas changer la colonne غادي نقول له جو فو تريي بار فامي وغادي تخليها دو ا زد باسكو ما سبيسيفيهالكش دونك اوتوماتيكمون غادي نمشيو على لوردر الفابيتيك نتاع فامي فوالا. دونك هنا نو زافون تريي على فامي. وعقلوا هاد الحويجات اللي كنقولهم يقدر الاستاذ يحط سؤال يقول لك انت الا بغيت تريي على واحد لا كولون اللي ماشي هي لا بروميير كولون اشنو يخصك دير؟ غادي تقول له غادي نمشي لتريي فيلتري ونمشي لتريي تري بيرسوناليزي ونمشي لا كولون جو شونج اي جو شونج لا كولون نختار لا كولون. دونك هادو انت تبقى تدورها في مخك كما دابا حنا راح نخدموها براتيك ولكن خصك تجاوب عليها باغ ايكري. الوغ تريي لا باز دو دوني باغ اوردر كرواسون دي برودوي. كرواسون يعني من الصغير للكبير. دونك غادي نلقاو راسنا في نفس القضيه هنا. دونك هنا غادي نمشيو تري بيرسوناليزي وهنا غادي نمشيو نقولوا له بغيت نتريي باغ برودوي وهنا غادي تمشي دو ا زد هو لوردر داكوغ هو لوردر كرواسون. احنا تريينا باغ برودوي اوردر كرواسون. ابري غادي تمشي ابري الرابعه تريي لا باز دو دوني. الو عقلوا معايا سولون لوردر كرواسون دو فامي كرواسون داكوغ بوي باغ برودوي. دونك هنا كيدوموندي لي جوج نتاع داكوغ جوج نتاع لي تري. الوغ غادي نمشي البيرسوناليزي تري بيرسوناليزي غادي نمشي دابور باغ فامي اوردر كرواسون داكوغ وناجوتي ان نيفو. هنا اجوتي ان نيفو نقول له غادي تريي لي باغ برودوي. دونك غادي مين يلقى دو فامي كيف بحال امبريمونت غادي تريي على لو برودوي. دونك لاحظوا معايا ها هو كابل من غادي نجيو عند هاد الثلاثه غادي نلقاوهم متريين على هذا غير هادو بيناتهم اف كتسبق ار. غادي نجيو عند امبريمونت سي كتسبق الاش والاش كتسبق جي. دونك هنا درتو دو تري يتريي على فامي ومن يلقى دي ليني اللي بحال في لا فالور نتاع فامي غادي يقبض غير دوك لي ليني نتاع هاد كابل باغ اكزومبل وغادي يتريي هاد لي ليني هاد ثلاثه نتاع لي لين غادي يترييهم اون فونكسيون ديال لو برودوي. Je pense pas qu'il y ait une question. Trier la base de données selon l'ordre décroissant des montants, c'est très facile. Donc, غنرجعو هنايا. D'accord, on va نمشيو عاوتاني, on va sélectionner notre tableau. On va نمشيو tri personnalisé. D'accord, غادي نسوبريميو هاد لو نيفو. وهنا غادي نمشيو par montant. وغادي نقولوا له قالنا par ordre décroissant du plus grand au plus petit. Automatiquement غادي نتريو du plus grand au plus petit. D'accord, c'est bien. Alors, automatiquement, هنا غادي ندوزو le deuxième travail qui est demandé, les sous-totaux. Alors, calculer la somme des produits vendus par client. باش دير هادي خص ضروري ان لو طابلو ديالك يكون تريي par client. C'est très important. هي هاد الملاحظة هي هنا. Les choix du tri, donc la première commande à exécuter pour créer les sous-totaux هي le tri. دونك باش نقدر ندير ان سو توتال يعني هنا دونك هنا جو سوي اوبليجي انني نمشي نانولي لو تري نتاع لي مونطون غادي ندير تري باغ كليون وغادي نديرو ماشي مشكل غادي نديرو كرواسون. من بعد هنا سي تري فاسيل غادي نمشيو للدوني وغادي نمشيو للسو توتو. هنا اوتوماتيكمون كيقترح عليا شونجمون ديال شاك كليون اشنو غادي يعطيني ان توتال. وهنا شنو كناخد لا سوم. D'accord, le changement de chaque client, donc rédiger Tracy dire le montant, Hemdaoui dire le montant, Karimi dire le montant, etc. D'accord, on a une synthèse des sous-données, automatiquement, regardez, j'ai un Tracy dire le sous total dialo, Hemdaoui dire le sous total dialo, Karimi dire le sous total dialo, Tahire, etc. Donc, là, on s'en va le tout, voilà, je suis là. D'accord, donc automatiquement, voilà, nous avons répondu à la question. C'est très simple, ولكن ديروا attention. شوف ملي غادي نجي ندير calculer la somme des produits vendus par famille de produits, ce qui fait ان خصك تولي. d'accord, donc هنا c'est très simple. غادي نجي عند sous total. d'accord, وندير supprimer tout باش نرجع عند الاصل ديالي. دونك هذا غادي خصني نتريو شنو لا كيسيون قالونا فوندو باغ فامي. دونك غادي خصنا نديرو ان تري. دونك هنا غادي خصنا ان تري باغ فامي. غادي نجيو عاوتاني
نرجعوا لاكوي ونرجعوا تري ونرجعوا لتري وهنا غادي نتريو باغ فامي. داكوغ فوالا دونك غادي نتريو باغ فامي وعاد هنا ملي غادي نتريو باغ فامي نمشي لانسيرسيون باردون نمشي لدوني وفي دوني غادي نانسيري ان سو توتال. مي هنا فيت تري اتونسيون انا ما غاديش نقول له شونجمون دو كليون هنا غادي نقول له شونجمون دو فامي. داكوغ شونجمون دو فامي فوالا لاحظوا غادي يعطيني لي سو توتو على من على فامي. دونك هنا vous avez répondu هاد لا كالكولي لا سوم دي برودوي فوندو باغ فامي. شوف هادي ساهله هادي كالكولي لا سوم دي برودوي فوندو ما عطاكش دونك ما عندك حتى شي حاجه دونك اوتوماتيكمون هنا تو با بوزوان ديال لي سو توتو هذا كالكول عادي. يعني باغ اكزومبل غادي نجي نرجع هنا ندير سوبريميتو باش نرجع للاصل سي كوم سي باغيني انني نجي ندير انسيرسيون باردون ندير اكاي وندير هنا صوم اوتوماتيك نتاع هادو فوالا. وهنا فوزافي كالكولي لو توتال ديال من فوزافي كالكولي لو توتال ديال كلشي باسكو ريغاردي في لا كيسيون كيسكون فو دوموند كالكولي لا سوم دي برودوي فوندو ساهله. الوغ كالكولي لا موين دي فونت هنا سي تري سامبل غير في الاول كنا كنحسبوا بلي سوم دابا اون فا شونجي اون فا كالكولي بلا موين كالكولي لا موين دي فونت باغ فامي. دونك اوتوماتيكمون يعني خصني نرجع بون هادي غادي نسوبريميها ما عندي ما ندير بها انا الطابلو ديالي الي ديجا تريي باغ فامي. دونك غادي نجي وغادي نمشي هنايا في دوني وغادي نكريا سو توتال داكوغ وغادي سو توتال هنا او ليو انها تكون سوم غادي تكون موين. D'accord, hop, et là, au lieu de la somme, vous avez la moyenne. Donc, si vous prenez hada, vous le direz la somme divisée par 3. D'accord, voilà, le sous-total 1. Donc, ça, c'est hadou divisé par 3. Ou hada, c'est hadou divisé par 2, etc., etc. Donc, on a fait la moyenne au lieu de faire la somme. D'accord? Donc, on va, d'accord, et on va, pardon, et on va supprimer tout ça parce que le tableau d'yalna, yarja kima kan. في la dernière partie, on va trouver les tableaux croisés dynamiques. Alors, les tableaux croisés dynamiques, c'est très simple. D'abord, on va vous comment travailler avec un tableau croisé dynamique où je vais essayer de simplifier. شوف كي قلنا عطيني لي برودوي فوندو باغ فامي دو برودوي. دابور غادي نرجع هنا الطابلو ديالي. لاحظوا بلي دائما الطابلو ديالي في كاع هاد الحالات اللي هضرنا عليهم سي دي طابلو اللي عاديين، سي دي طابلو اللي كيكون عندهم الفورما ديال كولون ليني، يعني ما يكونوش لي فيوزيون، ما تكونش هنايا ثلاثه نتاع لي كولون داخلين في كولون وحده، يخصهم يكونوا دي كولون اللي عندهم الفورما يكون ان طابلو اللي عنده الفورما ديال اون باز دو دوني، يعني دي كولون سامبل وعندهم دي تيتر باش هادو هما لي شون داكوغ، وهادو كما ديما كنقولوا هادو هما لي زونغيسترومون، لي لين هما لي زونغيسترومون باش نقدروا نابليكيو عليهم شي حاجه بحال هادشي اللي راحنا خدامين عليه ديال لي فيلتر الابوغي ولا. الوغ غنرجع باغ اكزومبل انا جو فودغي هذا باغي نكريي عليه ان طابلو كروازي ديالنا، كنجيو الانسيرسيون كنلقاو طابلو كروازي ديناميك. شوفوا كيقول لي واش لو طاب لا بلاج اللي راك باغي تخدم عليها هو كيوريها لك هنا، دونك الا ماشي هي كتكليكي هنا وكتجي كتعاود سيليكسيونيها بحال هكا وترجع هنايا، دونك انت سيليكسيونيت لا بلاج اللي راك باغي تخدم عليها لو طابلو كروازي ديناميك. انت لو ريزولطا ديال لو طابلو كروازي ديناميك ديالك فين بغيتو، الا نخلي اون نوفيل فاي غادي كندير اوكي كريي فاي جديده، ولا بغيت غير في لو ميم امبلاسمون هنا غادي نقول له بغيتك لو طابلو كروازي ديناميك ديالي لو طابلو دو سانتيز بغيتك ديرو هنا داكوغ. دونك فوز افي لو شوا ديرو لو طابلو دو سانتيز يا في لا ميم فاي يا تكرييو فاي جديده. تري بيان، شوف هو غادي يجيب لي هنا داكوغ، هنا غادي يخرج لو طابلو كروازي ديناميك وهنا غادي يقول لي شنو بغيت. دونك هنا شنو بغيت باغ اكزومبل هنا في السؤال كيقول لكم اودي بغينا لي برودوي فوندو باغ فامي. هاد لي برودوي فوندو باغ فامي نقدر نفهمها بزاف ديال الطرق حيت سؤال بسيط. برودوي فوندو باغ فامي باغ اكزومبل غادي نجي نقول فوالا غادي نجي ناخد، شوف غادي نجي ناخد هاد فامي نكليكي عليك نجليسيه لالين، شوف هو جاب لي هنا لي فامي داكوغ. نقدر نقبض هاد لي برودوي نجيبهم هنا تحت منهم باغ اكزومبل اني جبتها نتوما هاني جبت لي برودوي باغ فامي. هذا سي ان طابلو دو سانتيز كي تري سامبل داكوغ. لاحظوا تكليكيو هنايا vous pouvez filtrer par exemple تجيو هنايا vous pouvez cliquer هنا vous pouvez sélectionner وغير par exemple ديسيليكسيوني هادي غادي تمشي تولي ترجع par exemple داكوغ، تقدر ترجعها يا با دو بروبليم داكوغ. دونك هنايا سيليكسيوني تو فوالا، دونك هنا
سي تري سامبل. نقدر عاوتاني نحيد هاد برودوي من هنا نجيبو من هنا، داكوغ. ولكن سكي بيان سي كو في سميتو في الانترن هنا نقدر باغ اكزومبل دابا نقول له جيب لي لا سوم نتاع لي مونطون. ريغاردي هنا غادي يجيب لك شحال بعت في لي فيبر اوبتيك مع لي كابل، شحال بعت في الاي جي 45، شحال بعت من هادي، شحال بعت من هادي، شحال بعت. بيان سور vous pouvez encadrer votre tableau، غادي يجي un peu plus d'accord، غادي يجي un peu plus sophistiqué si vous d'accord si vous prenez comme ça par exemple votre tableau وتجيو وديروا له par exemple vous l'encadrez par exemple بحال هكا، ça va vous donner quelque chose d'accord. donc ça c'est un tableau croisé dynamique. من درنا un tableau de synthèse من هنا par exemple غنجيو غادي نقول له par exemple غادي بغيت نانسيري ان اوتر طابلو كروزي ديناميك هنا توجور في لي ميم داكوغ. هذه اللي راني مكليكي فيها داكوغ صا ريغاردي هي بي 24 داكوغ. غادي نقول له هنا في لابلاج، هنا لابلاج غادي ناخذ هاد لابلاج داكوغ. هاد لابلاج هي اللي غادي نخدمو عليها داكوغ، وغندير اوكي داكوغ. هو موجد لي هنا فين غادي يخرج ان اوتر طابلو كروزي ديناميك. Par exemple, le prof, qu'est-ce qu'il demande? Qu'il dit la somme des ventes par client. D'accord? Somme des ventes par client. Ce qui veut dire, c'est un tableau qui est très simple. يعني هنا أنا غادي نجيب لي كليون، نقدر نجيب لي كليون هنا ولا هنا، حيت عندها غير وحدة. وهنا غادي نجيب لا صوم تاع لي مونطون. ستوب. مي هذا جو بو نقدر نلعب عليه، نقدر نجيب لا صوم دي فونت باغ كليون بحال هذا السؤال الثالث. نجيب هنا لي كليون ونجيب من هنايا باغ اكزومبل لي فامي، ولا نجيب منا لي كليون ونجيب منا لي برودوي. مي هو الى دوموندي لا سوم دي فونت باغ كليون، يعني غير كل كليون شحال بعنا له. دونك سي تري سامبل. يعني لي كولون ما عنديش، عندي غير لي ليني وعندي لا سانتيز اللي هو كيخرج لي. وهنا فوزالي فوغ اون بو لو شونجي. يعني هنا نقدر ما نجيبش لا سوم، نقدر هنايا كندخل في لي بارامتر دي شون دو فالور، تقدر تجيب لا سوم لو نومبر. باغ اكزومبل كنقول له نومبر غادي يجيب لي شحال بعنا، غادي يجيب لي شحال كل كليون شحال شرا من حاجه. هذا شرا حاجه، هذا شرا ثلاثه، هذا شرا حاجه، هذا شرا جوج، هذا. وهنا الطوطال ديال المبيعات شحال بعنا. اوكي غناخذو نسيريو ان اوتر طابلو كروزي ديناميك بوغ ريبوندر لا ديرنيير كيستيون ديال لو بروف. نمشيو عاوتاني نسيليكسيونيو لا بلاج نتاعنا. فوالا تري بيان. Voilà, ok, donc je suis là, donc je vais créer quelque chose هنا. Le quelque chose que je vais créer, égale à la somme des ventes, regardez, par famille de produits, puis par client. Par famille de produits, puis par client. هنا غادي نقدر نلعبها بجوج نتاع الفهامات. يا إما donc par famille de produits، famille de produits نجيبها في لي لين. الكليون نجيبو في لي كولون. راني جبت منا لي فامي وجبت منا لي كليون. داكوغ. ونجيب لا somme في الوسط. باغ اكزومبل دونك كتجي كتقول اودي بعت 1500 داكوغ للسي حمداوي في لي كابل، بعت 1500 للسي الصالحي. كيما نقدر هاد كليون نجيبها هنا في لي لين داكوغ. الوغ في لي كابل ها شحال تباع للسي حمداوي، ها شحال بعنا للسي الصالحي. دونك هنا سي تافو دو شوازيغ. يعني هنا سا نيسيسيت ان بتي بو دو لوجيك باش نشوفو هاديك لا سانتيز اللي غادي نخرجو منها الطابلو كروز ديناميك كيفاش غادي تكون. اشنو يكون عندي في لي لين، اشكو يكون عندي في لي كولون، اشنو يكون عندي في الانتيريور، واش اون سوم ولا ان نومبر ولا اون موين اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هنا كوم جو فوز دي سي بور سا قلت لكم هنا سي ديفيسيل ان يتطرحوا دي اسئله بحال هكا صوف الا تعطى شيما. دونك ماشي ما نقول لكم ما يتطرحش السؤال، مي هنا خصك تكون فاهم دو كوا il s'agit. سي بور سا انا قلت لكم اون فا اسيي دو سامبليفيي. الوغ تحاولوا تحفظوا مزيان كيسكو سي ان طابلو كروزي ديناميك، ودائما تكونوا دايرين في راسكم بلي ان طابلو كروزي ديناميك فيه لي كولون، فيه لي لين، وفيه لداخل لي فالور دو سانتيز. هنا هاد الفلتر هو اللي كنبقاو نلعبوا عليه. هنا سي اون فو فلتري باغ اكزومبل نقدر نجيب هنا نجيب باغ اكزومبل لا سانتيز غير نتاع لي كابل باغ اكزومبل، ما نجيبش لي زامبريمونت. يعني يشبه الفلتر الابوغي اللي خدمنا عليه واحد الوقيته. غنرجعهم باغ اكزومبل. فوالا غادي نخرج كلشي. سي بون. Alors, espérons أن vous avez pu suivre هذا الشرح المتواضع اللي حاولت نعاونكم به بالنسبة للإكزامان تاع الإس 4.
نوعدكم انني نكوريجي معكم واحد ليكزامان ديال الراتراباج ولا ديال لا سيسيون نورمال ديال العام اللي فات، بويسكو لي زوطخ اكزامان كاملين راهم عندكم كوريجي في هاد لو بوليكوب جو بونس. هاد اوفراج اكسل هذا في التالي. vous avez pas mal de questions، كنصحكم انكم توليو تضربوا عليهم واحد الدوره. باغ اكزومبل في هاد لو كا هذا، ولا غادي نولي نهضر واحد شويه ملي غادي نبغيو نديرو اون كوريكسيون، نهضر واحد شويه على كيلكو زيكزامان وكيلكو كيستيون اللي ربما كيتعاودوا دو طون زون طون باش تردوا لهم البال. الصديق ديالكم بالقسم الشادي كيشكركم، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه اخرى اللي نكوريجيو فيها ان اكزامان. بالنسبه ل تي بي، واخا كتشوفوني راني مريض في تي بي 5 ولكن تي بي 6 راني انتغريتو في الحصه اللي فاتت، كوريجيتو مع سيونس 9، و تي بي 7 راني انتغريتو في 10. باقي غير تي بي 8 كما قلت لكم غادي نصححوه في ان اكزامان، باسكو راه تحط في ان اكزامان، دونك ما تستناوش انه تكون لا كوريكسيون ديال تي بي 8. كنشكركم مره اخرى، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده، واعانكم الله.